أعزائي عزيزتي مرحبا بكم. نواصل الحديث ديالنا في المعابر الصريحة مع السي عزيز خربوشي. سي عزيز، السنة اللي دات الرجاء أول بطولة كنتي انت هو الحارس الرسمي وهداف من الهدافين ديال الرجاء. احكي لنا على كيفاش دازت هذيك العام، كيفاش عشتي انت كرجاوي وكلاعب الرجاء اول بطولة كاس ديال الرجاء، شي مقابلات احكي لنا عليهم. هذيك السنة فريدة من نوعها بحكم التاريخ ديال الرجاء. اي دونك كتميز بمرور 30 سنة على ليكزيستونس ديال الرجاء اون طونك grande équipe de Casa معروفة du Maroc ماشي كازا du Maroc bien sûr et à Casablanca. Et donc كان عندها un cachet de spectacle. Le cachet ديال الرجاء c'était le spectacle sans réaliser des trophées ou des et donc هذاك العام مع مسيو كابريتا الله يرحمه كان البريمي سبيتش معاه. كابريتا هذا راه كان برتغالي وكان درب الفريق الوطني للبرتغال في 84 كان دومي فيناليست ديال لا كوب دوروب تمام اكزاكتومون. اي دونك في البريمي سبيتش ديالو هكا هضر معنا قال لنا حرام الرجاء بهاد المواصفات بالجمهور ديالها بهاد اللعابه بلا كاليتي دو جوور اللي عندها ما تديش لو تيتر دو شامبيونا. اي دونك سي كابريتا il était pour beaucoup في هذاك l'exploit. اي دونك حاول يشحننا moralement وحتى physiquement parce que درنا concentration en France, درنا concentration à Ifrane. ساعة كان رئيس السي عبد القادر الرثناني. السي عبد القادر الرثناني الله يذكره بخير. دونك درنا هاد لي كونسونطراسيون ودرنا في اكادير و إفراني موزار et en France. دونك بطريقة ضمنية الدراري حسوا بالمسؤولية والهدف اللي كيتسناهم. دونك هادشي من لا بريباراسيون لو ديرني ستاج كان في اكادير. جينا من اكادير لكازا ومن كازا غادي ناخدو الطيارة عاود لطنجة. اي دونك غير وصلنا بدلنا حوايجنا وخدينا ساك اخر باش مشينا لطنجة. البريمير ماتش ا طونجي ربحنا طنجة في طنجة. ايوا وبدات المسيرة انطلقت المسيرة. اي دونك كانت مجموعة هوموجين و سي غراس او ترافاي ديال سي كابريتا، لو ترافاي تكنيك لو ترافاي تاكتيك le moral psychologique aussi. Et donc كيشد كل واحد فينا على حدة وكل واحد selon les qualités ديالو. il essaye de développer les qualités اللي عنده. il essaye de à titre individuel ou à titre collectif. Et donc les détails كان كيسهر على لي ديتاي بزاف مسيو كابريتا، حتى في ماكلتنا حتى في نعاسنا حتى في سميتو au point que un vrai manager صافي. un vrai, mais un grand monsieur, un professionnel de premier rang. Et donc, il n'était pas coach de l'équipe de Portugal. Par hasard, bien sûr, mais coach. Demi-finaliste de la Coupe d'Europe. Et donc, le choix اللي كان على كابريتا اللي دار سي الرثناني et consort, كاع les membres de et donc un bon choix, un très bon choix. Et donc ناس اللي مع en concertation مع المدرب رسموا اهداف والهدف اللي كان في هذاك العام هو لو شامبيون لو تيتر دو شامبيون.
وهذاك راه هذاك هو لو فيراج ديال الرجاء تما اكزاكتومون هذيك انطلاقه ولات الرجاء كنت تلعب على الليتي تما ما كانوا قبل خصهم يلعبوا اكزاكتومون كان لو كاشي ديال الرجاء سو سبيكتاكل صافي ربح ولا نخسر ما عندي المهم الجمهور خرج ناشط لعبنا مزيان اكزاكتومون في هذا الوقيته اللي جا السير الثاني الله يذكره بخير وكابريتا لنا ولا تما خدات الرجاء ان فيراج خداو لو بلومي تيتر خداو من بعد كاس افريقيا ومشات دابا حكي لينا هذيك شي ماتشات دازو صعاب في هذيك هذا ضروري جو مغابيل كان ان ماتش ديربي سيتي رجاء وداد en 85 مع سي العماري سي محمد الله يرحمه. اييه احنا قبل كابريتا هنا باقي قبل كابريتا هادي هاد الماتش سما ماركي علاش باسكو ما ترينيش 3 موا كنت كنتريني جو مونتروتوني كنت كنتريني سولون ان بروغرام ديالي بيرسونيل كنت كنجري في بوسكوره كنجري بريسك كوتيديانمون vu que كانت une séance صباح عشيه دونك ملي جو me suis retiré تقلقتي ان كو تيت ما عرف شنو هضروا ما هضروش معايا مزيان ماشي هو هذاك صافي جو me suis retiré بقاو كيصيفطوا مالو ما هضرتش وما قلت حتى شي حاجه بقيت كنتريني بوسكوره الدار هذا قرايتي ماشا الخدمه ماشي قرايه خدمتي ديك الساعه خدمتها اي دونك جا الماتش ديربي ما لقاوش اللي غادي يحبس لي ما كاينش الكارديان دو بوت وقع شي مشكل ديال لي غارديان لي دو غارديان تيتولير وقع معاهم مشكل قالوا شوفوا عزيز فين كاين نجيبوه بدات المشاورات بعضياتهم كذا مع هذاك شكون اللي غادي يتكلف في هذه المهمه عزيز ما كيدرينيش عزيز كذا عزيز هذا لا والو قلبوا على عزيز فينالمون عيطوا ليعري سي محمد يعري الله يذكره بخير جا عندي ان فوندردي نهار الجمعه وانا يلاه كليت السكسو وشربت اللبن وقلت لي دخل سي محمد قالت الوالده قلت لها صافي سي محمد بدات كياكل تا هو وقال لي هذا قال لي فوالا اخويا قلت له شنو كاين دابا سي محمد قال لي راه ما لقاوش شكون اللي غادي سميتو عرفتي كاين ماتش ديربي الوداد وهذا خويا ولا حتى واحد كلشي ما قدرش يجي عندك كلشي سميتو راه صيفطوني هذا قلت له كيفاش سي محمد واش هادي معقوله انا ما ترينيش 3 شهور مع ليكيب وغادي ندخل اليوم في ان ديربي ان غران ماتش ديال سميتو عليه ديال المغرب وديال الدار البيضاء وديال سميتو عليه العرق خويا عزيز شوف كيفاش ديروا هذا سميتو قلت لي ما نترينيش مع ليكيب قلت لي انا كنتريني راسي ولكن ما نترينيش مع ليكيب دو طون بليس كو شبعان السكسو وشارب اللبن كنتسنى جو مابريتي انا باش غادي ندير سياسه دق سي محمد هذا دخل سي محمد كذا مع هذاك قال سي محمد داشرنا الموضوع شنو كاين قلت له صافي سير سي محمد دابا نجي قال لي راه سي محمد العماري كيتسناك سي محمد العماري الله يرحمه كان هو المدرب هو المدرب قال لي راه كيتسناك في بيرجيكو واخا غير تشوفوا ديك مسائل قلت لي صافي انا غادي نمشي فعلا مشى سي محمد تبعتو سي طوموبيل مشيت وصلت لقيت سي محمد الله يرحمه كيتسنى صافي عزيز بخير لاباس كي شوف سي محمد راني يلاه تغديت وشارب اللبن كنت غادي الناس تدق سي محمد يوري قال لي غير تروتيني شويه ودير حركات وديك الساعه غير عرق ودخل في هذاك الدوش ما تدخلش كاع البوطو انا عارف قال لي عندي الثقه كامله قال لي عارف كيفاش كنت الوغ افيكتيفمون داكشي اللي كان لا باز فيزيك كاينه ولكن لونطرينمون مع ليكيب ما كانش دونك سي لو سول بيمول سيتي لو سول بيمول هو لونطرينور مع لونطرينمون مع ليكيب مي سينون لونتروتيان كنجري بريس كوتيديانمون في الغابه وداكشي الوغ دخلت لهذاك الماتش سامدي دخلنا اون كونسونطراسيون لحد لو ماتش
دخل تيجاني، دخل خالد، دخل حسن، دخل مجيد الله يرحمه، دريس، صديقي عبد الرحيم، السوادي، بالحق داوي، تيجاني. اي دونك لاعبين واحد تيلمون واحد لابال اللي ما تعطيهاش اهميه كبيره، اون طوك غارديان دو بوت ما تعطيهاش اهميه كبيره، غتعطيها اهميتها ولكن ماشي ديك الاهميه القصوى. اي دونك كان ان تير فاسيل، وكان شويه د البرد، مي ان تير فاسيل دو 25 متر تقريبا، غير شير واحد دومي اوفونسيف ديال الوداد. او بوان كو انا كنشوف في الكره ولاني كنشوف جونتيسيبي شكون اللي ديماركي مزيان، شكون اللي مديماركي تعطيها له باش غندير اون رولونس. دابا لونتيسيباسيون كنشوف شكون اللي مديماركي مزيان في الدراري باش غادي كيف توصلني غادي ندير اون رولونس. الو وانا قريب للشبكه وكان شويه د البرد، انا هزيت عيني وهي ضرب ليا في يدي هكا ودخلات. الو دخلات سيتي الفالطه ديالي ا 1000%، والديربي والفالطه ديالك وديربي ما متنيش مع ليكيب، وكنقول صافي سيتي ما فان دو كارير هادي، لان جا ريسكي خديت المسؤوليه وديك المسائل، وهذا غامرت لان ما كانش عليا نلعب هذاك الماتش. مي بون بيسكو كنبغي الفرقه وكان سميتو ما يمكنش تقول لا، ما يمكنش سميتو. كبرت فيها لان ملي كتكون مرة ملي كتكون كبرتي فيها وولدها وداك الشيء ما يمكنش تخليها، ما يمكنش. اي دونك كنتسنى في لا بريمير ميطون، سالات لا بريمير ميطون كنتسنى سي محمد غادي يعاتبك غادي يعاتبني وغادي يلومني وغادي سميتو. اي دونك سي محمد كانت عنده اون كومونيكاسيون انديفيدويل مع شاك جوور في لو بوست ديالو، اش كاين هذا اللي خصك دير ولا اللي خصك دير، راك درتي هادي ما خصكش ما كانش. اي دونك كنتسنى غيبدا بيا، ما بداش بيا، مشى ديريكتومون للتيجاني لي زاريير لاتيرو لاك سونترال، ومشى تا قرب هذاك قلت غادي يجي عندي غادي يكمل بيا. واش معك؟ ما نهضرش معاه، خاسرين 1-0 لا بروميير ميطون. دخلنا دوزيام ميطون، مجيد حداوي الدراري كلهم حسن كلشي عزيز غادي نربحهم، غادي ما دير في راسك والو، راك لاعب مزيان راك هذا. كان داك لو سوتيان ديال صحابك، كان الدعم كبير ولو سوتيان كبير ديال الاصدقاء. اي دونك دخلنا ماركا تيجاني، ماركا واحد الكره تيجاني دايرين واحد الواحد عاد شويه برد وعاد وليت واحد اخر في البوطو. وي وريت واحد اخر، ديك الثقه اللي بدات كتمشي بدات ترجع، رجعتها كلها وليت سميتو. دونك جاو كيلكو اوكازيون كانوا دي انترفونسيون مزيانين امبيكابل داكشي هذاك. دونك سكي ما انكوراجي ومشيت في هذاك لو سونس. بقات شي اونتر 5-10 مينوت عبد الحق السوادي شد واحد الكره بقى غير كيدريبلي بقى هو لو كارديان دو بيت هو زكي، وبقى كيدير هكا وكيكروجي غادي يتيري لا كيكروجي وزكي دي بلونجون كيدير دي بلونجون ادروات اكوش، وانا اللي من اللور كنقول له وماركي عاد فينالمون ماركا رابحين 2-1. ما بانش مشيت كنجري عند الحق السوادي شديتو من هنايا قلت له الحق اش باقي باغي دير بها دريبليتي كلشي دخلتي عند الكول اش باقي، قال لي لا خليني صافي عندك تو الحق عندك تو كان يهز عليا باسكو هذيك الاوكازيون ربحنا 2-1 في هذيك المقابله، اول ديربي ديالك هذيك المقابله ربحناها ب2-1 عند برد وهذا سميتو عليه. ورجعتي ديك الساعه مابقيتش مخاسم مع الرجاء؟ لا صافي رجعت الامور اللي صافي ديالها، وبداو غادي يعيطوا لك من بعد ليكيب ناسيونال. ليكيب ناسيونال سيتي
La première fois c'était en 83 غادي مع محمد السما. وخليها الله نديروا لها يخليك. حلقه بوحديتها ليكيب مرحبا. ناسيونال. مرحبا. اعزائي انتظرونا في الحلقه القادمه. الى ذلك الحين استودعكم الله والى اللقاء.